حبايبي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ وكل سنة وانتم طيبين ان شاء الله، وربنا يقويكم في العيد ويكون موسم كله خير عليكم بإذن الله. كان عندي شغل بقى بالمكسيمة الأحمر الكونتراست اللي هو بدون تفتيح، فحبيت اوريكم شغله كده اللطيف اللي انا بحبه الصراحة. انا كان معايا شعر طبعا افريقي، وكان في جزء منه لسه فيه فرد قديم. ده شكل علبة المكسيمة كونتراست يا جماعة. المكسيمة العادية او الدرجات العادية بتاعت مكسيمة العلبة بتاعتها كلها سيلفر. الكونتراست الحاجات اللي هي بتشتغل بدون تفتيح بتلاقي الجنب بتاعها احمر زي ما انا بوريكم كده، عشان ما تتلخبطيش وما يديكيش مصحح على اساس ان هو الكونتراست. انا طبعا استخدمت لها الاحمر بنسبة 1:1.5. يعني ايه نسبة 1:1.5؟ يعني لو حطيتي مثلا 100 صبغة بتحطي 150 الاكسجين 30 طبعا، لان احنا هنا شغالين على شعر اصلا غامق مش متفتح، فبستخدم الاكسجين 30 عشان يساعدني على تفتيح الشعر. خطوة مزج الصبغة دي خطوة مهمة جدا، لازم امزج الصبغة بتاعتي كويس جدا عشان اضمن اللون ما يبقاش ملطش، عشان اضمن ان كله امتزج مع الاكسجين. احنا هنا مرحلة التوزيع، بحاول ان انا اكون مسلكة الشعر كويس واكون مقسماه نصين، واحاول ان انا ايدي تكون سريعة شوية وانا بوزع، بحيث ان انا انجز ما يبقاش فيه جزء فتح عن جزء، او يبقى لون جزء لون وجزء لون. طبعا بحط الصبغة على الشعر كله ما عدا الجذور. الجذور دي طبعا بسيبها الاخر، يعني اول ما الاقي الشعر خلاص لقط اللون اللي انا عاوزاه، اخر 10 دقايق بس بحط على الجذور. بشبع الشعرية كويس طبعا وانا بوزع، ومش بوزع بس، وبحاول ان انا ادلك الشعرايه بالصبغه بحيث ان انا اضمن ان هي تكون وصلت لكل الشعر. شغلها جميل جدا طبعا، نفسي تجربوها بصراحه. انا يعني بيتعذبني على بال ما بلاقي الالوان الكونتراست ديت، بس شغلها وهم، شغلها محدش بيصدقه اساسا. بوزع على الشعر كله واسيبها في حدود مثلا نص ساعة، وارجع ابص عليها لو لقيتها خلاص اخدت اللون اللي انا عاوزاه، بوزع على الجذور واسيبها في حدود 10 دقايق تاني. كان في حد مرة قال لي ان انا لو هعمل التريتمنت ورا الصبغة بلاش اغسل بشامبو، المفروض ان انا اغسل بحاجة ترطب الشعراية، يعني حمام كريم او ترميم عندي. بس انا الصراحة خفت اجربها يعني، او لسه ما جربتهاش. لو جربتها ونفعت معايا هقول لكم عليها. لكن انا الصراحة غسلت بالشامبو برضو، وبعد كده بالترميم وسرحته على الشعر وسبته مثلا زي ربع ساعة كده. ده هنا نتيجة الشعر بعد ما غسلته خلاص ونشفته. طبعا اللون مش واضح، بس طبعا بعد المانيكير تريتمنت على الشعر اللون بيظهر على طول. هنا مرحلة التوزيع بقى بتاعت الكافيور اللي احنا حطيناه. ان شاء الله بقى هبقى اوريكم نتيجة الشعر بعد.